اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك.
اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك.
اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. يا مسبب الأسباب ويا مفتح الأبواب أغثني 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 أغثني